طب يا جماعه تقييمات اللعيبه النهارده بتاعت النادي الاهلي قدام اتحاد السكندري. هنبدا يا جماعه بالشناوي. انا شايفه ان الشناوي ان الجون ده اصلا بصراحه مش غلطه، والشناوي النهارده كان كويس. الجون ده الكره ما وقفتش اساسا، الكره اتشطت عليه بسرعه، وبصراحه هي غلطه زي ما قلت، غلطه كوكا. المنطقه الشمال دي الناحيه يعني شمال الشناوي دي منطقه يا جماعه والله العظيم منطقه خطر. يعني المنطقه دايما دي اغلب اجواننا منها، فلازم نشوف صفه في الموضوع ده. الجبهه الشمال دي خطر، فالشناوي ياخد 7 يا جماعه. هاني هياخد 4. ما حسيتش بيه غير الاول 10 دقايق ربع ساعه، بعد كده ما شفتش هاني، ما حسيتش بيه والله العظيم. هاني ياخد 4. ياسر ابراهيم هياخد 6 لان ياسر كان كويس في جبهته بصراحه. ياسين مرعي هياخد 3. كوكا يا جماعه صفر كبير اقسم بالله. كوكا نازل غشيم. الطرد ده كان بسببه، لعبنا ناقصين بسببه، كنا نتعادل بسببه على فكره. كل ده بسبب كوكا بالنسبه لي دايما جبهته خطر. انا عندي مشكله مع اللعيب ده والله العظيم، ما بيعملش حاجه اساسا. اغلب لو بصيت لايجابيته وسلبيته اكتر يعني مبدئيا. بس فكوكا صفر كبير يعني بلا نقاش. مروان عطيه 6 يا جماعه، كان يعني بين البنين، يعني كان لطيف ومش سيء. بين رمضان 5 ما كانش فيه بالنسبه لي اي خطوره قوي بينه. زيزو يا جماعه ياخد 7 عشان عندي مشكله النهارده مع زيزو. هو زيزو كان هيجيب جون، كوره كده كانت حلوه، بس هو اناني. زيزو كان ممكن لو كان اداها زميله كان جابها. فانت يا زيزو اناني، فالانانيه دي ما تنفعش مع النادي الاهلي بصراحه. النادي الاهلي اللعيبه فيه مش انانيه، انت اناني. والكره دي على فكره النهارده ربنا ستر واحنا كسبنا، بس يعني الانانيه دي هتخسر قدام يا جماعه. يعني اي لعيب بعد كده يقول انا عايز اجيب جون، طب ما انت مش هتدي زميلك، طب ما انت هتبقى بعيد، طب ما ده ياثر على الفريق. يا جماعه الكره دي لعبه جماعيه، انا بشوف لازم اللعيبه تفهم ده. مش النجم هو اللي هيجيب الجون، لا احنا بنكمل بعض. فلازم زيزو يفهم الموضوع ده. مش لازم اجيب جون عشان اقول انا موجود، انت موجود يعني بافعالك، اسيست تعمل، تبقى موجود اصلا راجل يعني. بس مش فاهمه هو كان بيعمل ايه. كنا نكسب 3-1. تريزيجيه 5، ما حسيتش بلا ساعه الكوره اللي كانت هتضيع وخبطها في العارضه، فيعني بصراحه 5. بن شرقي يا جماعه، اول ما هيجي بن شرقي النهارده هبتسم. بن شرقي يا جماعه 9 من 10، 9 كبيره والله، و9.5 كمان. بن شرقي بالنسبه لي نجم المباراه. هي 9 دي عشان الشوط الثاني ما كانش الخطوره قوي، بس بن شرقي مش عشان الجون. بن شرقي الشوط الاول هو نجم رجل المباراه. يعني جماعه هو بيسحل بالكره والله العظيم، الكره ما بتاخدش منه بسهوله. انا عاجبني بن شرقي قوي. وبصراحه لعيب مهاري يعني بلا نقاش. بن شرقي بالنسبه لي النهارده رجل المباراه. جراديشار 6 برضه، يعني انت مش قوي يعني بالنسبه لي. برضه بحس ان في لعيبه يا جماعه، يعني في لعيبه والله العظيم بعد الماتش هي كانت بتلعب اصلا. مش بتكلم على جراديشار، انا يا جماعه اسمه بتكلم بسرعه بقول جراديشار. جراديشار يا جماعه مش بالنسبه لي هو يعني المشكله. بس في لعيبه فعلا بتبقى في النادي الاهلي بتبقى بتلعب في الجيم ما ببقاش عارفه انها موجوده. بعد المباراه ايه ده كان موجود، ما حسيتش بيك اصلا. جماعه في نزل تبديلات. شكري هياخد 6 عشان نزل في وقت قليل، بس والله حسيت بيه، يعني انا حسيت بان هو بيعمل حاجه. عمر كمال 4 ما حسيتش بيه اصلا، يعني اللي هو احساس من بعيد شويه. اليو دانج هياخد 5. طاهر هياخد 7. عبد القادر 3. عبد القادر بالنسبه لي برده ما بحسش بيه، يعني اللي هو بشوفك من بعيد، طب يعني اعمل اي حاجه يعني راضيني. طيب لا يعني انا بالنسبه لي عبد القادر الماتش اللي فات اذكر كم مره وقع من ساعه ما نزل احتياطي في الدقيقه 81. الماتش اللي فات وقع بتاع 6 مرات، عايز اخد ضربه جزاء بالعافيه والله العظيم. والله العظيم عبد القادر بالنسبه لي برده عنده مشكله. فقولوا لي رايكم يا جماعه في التقييمات دي، وقولوا لي رايكم النهارده في اللعيبه والماتش اصلا يعني.